السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سعيد من قناة نيو سيستم تكنولوجي. ان شاء الله النهاردة هنتكلم على input function. كتير مننا بيشوف ازاي احنا نستخدم المكونات الخاصة في البايثون ونعمل بيها سكريبت جميل جدا. بس افرض ان انت عاوز تعمل سكريبت يقدر اللي هو يستلم بيانات من المستخدم عشان يقدر يستخدمها جوه السكريبت، وبعدين يعمل عليها بروسيس سريعة ويطلع كمان النتيجة للمستخدم تاني. فدي حاجة مفيدة جدا لو انت عايز تبيع السكريبت بتاعك. ازاي تعمل كده؟ تعال نشوف عن طريق الانبوت فانكشن. اول حاجة هنعرف متغيرات، مثلا x بتساوي input function. الانبوت فانكشن دي بتستلم ايه؟ بتستلم string، وهي دي اللي هيكون الرسالة اللي هتظهر لليوزر. بمعنى لو احنا قلنا له مثلا enter your first name، اوكي، بالشكل ده هيظهر هنا enter your first name، فهيدخل الفيرست نيم بتاعه وليكن محمود، وبعدين هيبدأ ان احنا نعمل عليها بروسيس تانية، وليكن احنا هنعرف برضو متغير تاني اسمه زي، وبعدين هنسويه برضو بالانبوت، هناخد منه الاسم التاني، هنقوله enter your second name، وبعدين نكتب enter، وبعدين نكتب second name. تعالوا بقى نعمل عملية جميلة جدا وهي print عشان نخلص السكريبت ده بشكل سريع جدا، واحنا بس عاوزين نفهم الفكرة الرئيسية، مش عاوزين نعمل project. فممكن نقول له مثلا مستر، بعدين نعمل جمع بين الاكس وفراغ والزد، ونتك انتر. جميل جدا زي ما انتوا شايفين طلع لنا الاسم بالكامل. وبكده نكون فهمنا احنا ازاي نستخدم الانبوت فانكشن وازاي نعمل انتراكت مع اليوزر. طيب انا عاوز استخدم الحاجة دي في مشاريع تانية كتير. ممكن نعمل بروجكت على input function. لو عاوزين البروجكت ده ياريت تقولي في كومنت. وسلام.